Et n'oubliez pas d'aller voter pour ceux qui ne peuvent pas voter. Bon, on rentre chez nous ou quoi? On va chercher le visa. Ouais, le problème, c'est que pour rentrer chez nous, il faut un visa, ouais, c'est ça l'histoire. Finalement, on a fait une petite chanson sur les visas. Finalement. Qui c'est qui a fait la queue ici devant un consulat pour demander un visa? Ah, bien. Bien, donc vous connaissez ce truc. Comment ça, parce qu'il y a plein de gens, ils ont pas cette chance de connaître le zham, le khalota, le revenez après. Nous, on connaît, nous. Bah, on va vous en faire profiter un petit peu, mais sous forme médiévale. كيفاش ندير باش نسلك راسي، يا كيفاش نصافي الا ما نصافي، بالريحه كوارتي ونلعبها روسي، كيفاش ندير قولولي قولولي قولولي. كيفاش ندير باش نسلك راسي، يا كيفاش نطرى راسي بلا ما نباصي، بالريحه كوارتي ونلعبها روسي، كيفاش ندير قولولي قولولي قولولي. يوم فات مع وجوه البطوار كاين اللي عشو مهتم، كاين اللي ملكو مكتوب، يا كاين اللي عشو مهتم، كاين اللي ملكو مكتوب، وانا يا اللي حدايا صاير ياك المديرية ما مليحاش بالرياضة. كيفاش ندير باش نسلك راسي، يا كيفاش نطرى راسي بلا ما نباصي، نريح كوارتي ونلعبها روسي، كيفاش ندير حنانانا يا هنانانا. كيفاش ندير يا باش نسلك راسي، يا كيفاش نطراسي بلا ما نباصي، نريح كوارتي ونلعبها روسي، وإذا مرقو لابا يا مواطني تشيتشيني، البلوز قرع قازوز جحب أني باطل تشيتشيني. تشيتشيني خدماني والو نكروساني فيلو تشيتشيني، انا خارج من طريقي انا هذه طريقي تشيتشيني، تشيتشيني طوباريتش غادي دوز لي ساندويتش، تشيتشيني كلو دراكي صافيش لالجيري. كيفاش ندير باش نسلك راسي، كيفاش نطرى راسي بلا ما نباصي، نريح كوارتي ونلعبها روسي، كيفاش ندير هنانانا هنانانا. كيفاش ندير باش نسلك راسي، يا كيفاش نطرى راسي بلا ما نباصي، نريح كوارتي ونلعبها روسي، كيفاش ندير قولولي قولولي قولولي. ندير الحروز باش ندبر فيزا، ما نديرش فاتحة وندير mariage خلاص. يا نص ماضي تاكل على الله، على الملايكة وعلى مكتوبي. يا نص ماضي تاكل على الله، على الملايكة وعلى مكتوبي، والرسول على ربي في جيبي قرعة جيبي، نخبطها في السما مع Air Algérie.